السلام عليكم شيرات، كراكم غاية؟ كما راكم تشوفوا جاب لي الزوج اليوم كروفات، شهيتكم في الجنه. ما راهيش غاليه، راهي 60,000 normalement. كما قلت لكم كان في la Bastille اللي درت لكم الشورت تاع الساعة نقيتها كاع. اليوم غادي نديرها بطريقة مختلفه، تبعوا معايا حتى التالي تشوفوني كي درتها. جات top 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 top، حي عليا وصاي. هذا اللي نقوله لكم، زعما سيوها وما غاديش تندموا، اقسم بالله الى خير من تاع المحلات. المهم هنايا قعدت نقي فيها. ماذا بيا زعما تشجعونا، ديروا لنا like، ديروا لنا commentaire وتقولوا لنا رايكم وديروا لي abonner ماذا بكم. هنايا قلعت لها هذاك مصارينها بال cure-dent، خليت حتى كي نقيتها كاع وعذبتني، بصح جات قمة هبال تاع الدنيا. قعدت نقلع لها هنا في مصارينها، راكم تشوفوا في فرماج غادي نديرها à la sauce blanche. جات top. درت لها شوية ملح، شوية تاع توم en poudre، كان باقي لي غير شوية تاليه يا درتها، ودرت فيها شوية حرور. هذيك بنتي قاست لي العنبه تما يا. وجبت هنا حبيبات بطاطا، وهنايا كان عندي درتها بالدهن، قليتها بالدهن ماشي بالزيت، ودرتها ب la sauce blanche كما قلت لكم. جبت crème fraîche وجبت fromage و fromage râpé. وهنا كان جاب لي كبده وجاب لي الدجاج. هذه كبده راهي 80,000 ولا 85 في الكيلو، جاب لي كيلو باين نقسمها على ربع مراحل. هنايا شوفوا قليتها ودرت لها la sauce blanche، درت لها كريم كما قلت لكم، درت لها crème fraîche. انقطعت لي هنايا normalement الهضرة وجات، قلت لكم زعما والله العظيم ما تسالو. وهنايا كاسي تاع ليموناد كيما مداري ما ننساوهش. في صحتكم ان شاء الله، والله يدوم هناكم والله يحفظكم، و bonne nuit، سلام.